مسيمنات ديال الكفتة والبصله ديالي هما هادو. خديت بصيله وقطعتها رقيقه، درت معها شوية زيت البلديه، غادي نشحرها مزيان في المقيله. شرموله المغربية اللي درتها في الفيديو اللي قبل من هذا ديال الرغايف ديال الكروفيت. الكفتة وغنحرك مزيان تتولي عندي واحد الحشوه اللي هائله. والكفته زدت فيها الفرماج حمر، غادي نبدا نعمر فيهم. ناخذ كيف كتشوفوا الكويره ديالي كندير على هذا الشكل هذا، وكناخذ الحشوه ديالي هي هذه، كندير هكا كيف كتشوفوا. كناخذ الحشوه ديالي كندير شوية هنايا للراس، وكندير على هذا الشكل هذا بحال هذا الشكل. كناخذ الاولى اللي قبل كان شي شوية نهبطها ونديرها هنايا، نهبط حتى هذه شوية ونديرها على هذا الشكل هذا. صافي نكملهم ونرجع معكم. السوجه والبيض من الفوق، شوفوا، وغادي ندير لهم ال pavot من الفوق.